السلام عليكم طلاب الأعزاء، طلاب المرحلة الثانية قسم اللغة الإنجليزية مادة الإنشاء. نبدأ على بركة الله المحاضرة الثانية. طلاب، مثل ما تعرفون الأسبوع الفائت تحدثنا على اليونت 5 composition number 5 وشلون أخذنا به خطوات الكتابة. طبعا طالبتكم بواجب، فقط طلاب 2 أرسلوا لي الواجب والبقية ما أرسلوا لي، ومع ذلك أنا بانتظار الواجب مالتهم. اليوم ناخذ composition number 6. There is no structure, practice or sample for this composition. Instead, you must choose one of 3 subjects and write your composition on your own. But before you start, there are some exercises to help you with planning the subject matter of a composition. مثل ما تلاحظون طلاب انه الملاحظة المتعلقة composition number 6 ملاحظة جدا مهمة، انه يذكرنا الكاتب يقول انه بالcomposition number 6 ماكو موديل، ماكو فرد نموذج راح يقدر يساعدنا بالكتابة، عكس هذنيك اللي فاتن اليونتات الخمسة كان بيه النموذج نقدر نستفيد من عنده بالمحاكاة، نقدر نقتبس من عنده جمل. الآن ماكو بهذا باليونت الفائز يونت نمبر 6، لكن هو الكاتب مخيرنا. طبعا راح يعطينا 3 مواضيع نكتب عن واحد من عندنا بطريقتنا الخاصة ونتبع خطة الكتابة. اوكي، يلا letter A planning. You can learn something about planning a composition by studying the first 5 sample composition in this book and comparing them with your own composition. هاي الملاحظة يقول لنا انه احنا اللي تعلمناه من ذنيكه الخمسة لازم ايضا نرجع لهن نقراهن مرة ثانية بشكل سريع ونقتبس ونسجل ملاحظاتنا عليهن. يعني طبعا اللي هن اكيد هن خطه للكتابه، يعتبرن هذه خطه للكتابه، ونقارنهن ويا الانشاء اللي احنا راح نكتبه ان شاء الله. composition number، طبعا composition number 1 هو مراجعه اللي هو اليونت 1 اللي اخذناه بالكورس الاول، بس راح يذكرنا الكاتب. composition 1 read sample composition 1 write down a sentence or a phrase to summarize the contents of each paragraph. نقرأ السامبل اللي موجود اللي هو النموذج الأول اللي أخذناه، ونبدأ نسجل العبارات أو الجمل ونختصرهن. كل باراجراف، طبعا كل باراجراف، وإذا تتذكرون الباراجراف الأول شلون كان، الباراجراف الثاني على اليمين وهكذا. Number 2 you will see that the first paragraph is about the life of the writer before he went to primary school, and at primary school you can write paragraph 1 before starting school and at primary school. The other 2 paragraphs are very simple to summarize in this way. Paragraph 2 junior secondary school, paragraph 3 senior secondary school. لو تلاحظون طلاب انه يقول لنا انه اذا تتذكرون بالسامبل اللي موجود باليونت الاول ايش كان هذا؟ كان يتحدث عن حياة الكاتب، ولكن حياة الكاتب اكو فرد تمهيدات إلها كان حتى، وبعدين دخل بصلب الموضوع. إذا تذكرون أول بداية يتحدث عن طفولته قبل لا يدخل المدرسة، شلون كانت والدته تعلمه أو علمته بعض الأمور قبل لا يدخل المدرسة، من قراءة، من كتابة، من هذه الأمور، وبعدين دخول المدرسة الابتدائية وكذلك المدرسة الثانوية. فهاي هاي أشبه بخطة للكتابة، خطوات للكتابة، ترتيب لأفكار الكاتب. أوكي. Number 3 now read through your own composition 1 and write down a sentence or a phrase to summarize the contents of each paragraph. Composition 3. Number 1 read sample composition 3 carefully, this time without help. Write down a sentence or a phrase to summarize the contents of each paragraph. Then do the same thing for your own composition 3. Okay? Number 2, the 2 plans you have made, one for the sample composition and one for your own composition, are probably fairly similar. This is because you have been able to follow the plan of the sample composition in your writing. هنا بعد ما نرجع نقرأ composition number 3 ونبدي نشيك ملاحظات عليه
ونكتب احنا انشائنا الخاص. شو يريد من عندنا الكاتب؟ يريد من عندنا انه خطوات الكتابه او خطه الكتابه، العفو، خطه الكتابه المتبعه كانت بالكمبوزيشن نمبر 3 نفسها راح نتبعها احنا، بحيث احنا نلاحظ الباراجراف الاول اللي راح نكتب عنه نلاحظه ويا الباراجراف الاول بالكمبوزيشن 3، وكذلك الثاني ويا الثاني، الثالث ويا الثالث، وهكذا، بحيث انشائنا وانشاء الكاتب اللي هو النموذج اللي موجود يمشي خطين متساويين، اوكي، متوازيين. اوكي. composition number 5. Number 1. Not all composition plans can be as simple as the plans for sample composition 1 and 3. Read sample composition 5 and see if you can write a summary for each paragraph in the same way. Okay? Number 2. Your summary should be similar to this. Paragraph number 1, explanation of the situation. Paragraph 2, losing the book. Paragraph 3, searching for the book. Paragraph 4, what happened the next day, finding the book. هذه خطوات الكتابة طلاب بالنسبة لكم تتبعوها. هنا هذا الواجب اللي انطيناه ذاك الأسبوع الفائت كان يتحدث طبعا عن فقدان شيء ما. إذا تتذكرون قلت لك إذا نضيع لك فرد شيء يخصك شيء ثمين تبدي تتحدث عنه. هنا النماذج اللي ذاكرهن كاتب يذكرني يقول إنه ترى كان السامبل النموذج اللي طيناكم إياه، الإنشاء النموذج اللي طيناكم إياه كان يتحدث عن ضياع كتاب لأحد الطلاب اللي استعاره من المدرس مالته، بالحقيقة طلع ما مستعيره، إذا تتذكرون قريناها زين. فخطوات الكتابة، باراجراف الأول كان يتحدث عن الموقف، تمهيد. الباراجراف الثاني ضياع المادة هاي، ضياع الحاجة هاي. باراجراف 3 searching for the book، البحث عن هذا الشيء المفقود. باراجراف 4 what happened the next day، شنو اللي صار بعدين، الخاتمة شنو يعني. أوكي. فهاي خطوات الكتابة لازم تكون بداية وعرض، بداية وعرض مقدمة وعرض وخاتمة، مقدمة وعرض وخاتمة. مثل مسلسل تلفزيوني إذا شايفين بالحلقات الأولى تبدي تمهيد للأحداث، بعدين في منتصف المسلسل نوصل للذروة، ذروة الأحداث، وتبدي تشابك عندنا الأحداث وتصير الذروة مالتها، بعدين بأواخر حلقات المسلسل تبدي الحل شيئا فشيئا إلى أن توصل للنهاية. وكذلك قراءة الرواية نشوف أكو فرد تمهيد يوصف لنا المكان، الكاتب يوصف لنا شيء معين، الدور يبدي يدخل بالأحداث، تشتبك الأحداث إلى أن بعدين بالنهاية تبدي تنحل الشيء فشيء. وإذا نشوف أنه الشخصيات كلها كل من أخذ استحقاقه من الكاتب من القدر المعين إلى. أوكي. Sometimes it is necessary to begin a composition by explaining the situation so that the reader can understand what happens later. هنا من الضروري جدا انه نبدي بالانشاء مالتنا بالايضاح الموقف للقارئ المتلقي، حتى القارئ بعدين يبدي يتوقع او يفهم شنو اللي راح يصير بعدين وراها من احداث. زين. يعني هاي المعلومات اللي بالبداية هاي جدا مهمة حتى يفتهم الطرف المقابل أو الطرف المتلقي أو القارئ شنو اللي راح يصير بعدين. أوكي. Number 3. Now write a summary of your own composition 5. Letter B. Write a composition on one of the following subject. طبعا لو أرجع لهاي النقطة Now write a summary of your own composition 5، هذا الواجب اللي اعطيتكم اياه ذاك الاسبوع، طالبتكم بيه وقلت لكم بس طلاب 2 ارسلوا لي، البقيه ما ارسلوا لي. زين انا بانتظار هذا الواجب. والواجب الثاني اللي هو write a composition on one of the following subjects. عندنا 3 مواضيع هو راح ينطينا اياها. Number 1 describe an ordinary day in the life of your mother or father or sister or brother or a friend. اوكي. ordinary day يعني يوم عادي من أيام الحياة ذول الأشخاص المهمين عليك. Number 2 describe how you tried to help a friend who had got in difficulties and say whether or not you succeeded.
حاول أنه توصف أو تكتب عن محاولتك لمساعدة صديق من أصدقائك عزيز عليك جاي يمر بظروف صعبة، وهل أنت نجحت أو لا بهالأمر هذا. Number 3, describe an important event which took place recently in your family or among your friends or relations. Do not describe avoiding. يعني حاول أنه توصف فرد أحداث مهمة أخذت فرد مكانة خاصة مؤخرا في العائلة أو وسط أصدقائك، علاقاتك مع أصدقائك، فحدث مهم غير الزواج. أوكي. ملاحظات الأخيرة. Before you began your composition, look back at the structure practice for the first 5 composition. Make sure that you use several examples of sentences containing these structures in your composition. Composition number 1, 2, time clauses. إذا تتذكرون طلاب التايم كلوزز اللي أخذناها، الوين والوايل وآز والآس إذا تتذكروها زين. example as soon as my brother gets up he wants his breakfast. Number 3, because clauses إذا تتذكروها أيضا شرحناها. examples my friend needed some money because he had to go home unexpectedly. Yes. Number 4 and 5 adjectival clauses إذا تتذكروها أيضا اللي هي كانت تتحدث عن الهو والwhich والذات، وأيضا شرحت لكم إياها. example my eldest sister who got married last year had a baby last month. Okay. Before you write your own composition, make a plan similar to the ones you have written out for the sample composition. طبعا الملاحظة الأخيرة قبل أن تبدأ الكتابة يقول لك لازم تخلي خطة للكتابة، والخطة مشابهة للي كتبتها أنت بالبداية بالسامبل كومبوزيشن. أوكي طلاب، خطة الكتابة راح أرجع وأذكر بيها نفسها اللي اتبعها هنا بالنمبر 5 هنا، باراجراف نمبر 1 باراجراف نمبر 2 باراجراف 3. شلون فصل الكاتب الأحداث. اللي أريده من حضراتكم هو إعادة ترتيب فقط للأفكار. يعني أي واحد اليوم يريد يسولف سالفة معينة لشخص ما، أكيد يرتب الأحداث. مثلا أنا اليوم أريد أروح يعني للسوق، شلون طلعت من البيت، صعدت سيارة، بالسيارة قالوا لي الأسعار مرتفعة، ما أعرف شنو، أني ظلت تضارب بي الأحداث إلى أن وصلت للسوق. دخلت للسوق، شفت هيك ازدحام، شفت هيك شيء، هيك اسعار، واكتشفت انه ماكو شيء، وهكذا. وصار هيك موقف وياي ورجعت. يعني صار اكو فرد ترتيب للاحداث. بس هذا اللي اريده من عندكم طلاب، واتمنى لكم كل التوفيق.